السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. معكم أحمد شفيق، مدرب الأصوات والمقامات. والنهاردة هنتكلم عن موضوع غاية في الأهمية، وهي قواعد التقليد الصحيح. قواعد التقليد الصحيح دي لمين؟ لأي حد بيستخدم صوته، لأي قارئ، لأي منشد، لأي مطرب، لأي معلق صوتي. سؤال كتير بيتكرر: أسمع مين؟ أقلد مين؟ مين مناسب لصوتي؟ إيه العمل اللي يناسبني؟ الأسئلة دي ملهاش إجابات عند معظم الناس. هنحاول النهاردة بعد ما نستعرض خطوات التقليد الصحيح إن احنا نعرف إجابة السؤال ده. الصح إن الموهوب في ودنه، اللي عنده أذن موسيقية، إن هو يقلد أي حد ويقلد كل الناس ويقلد كل الأعمال. ده الصح. طالما أنت شخص موهوب هتعرف تقلد كل الناس. لكن إزاي بقى؟ هي دي المشكلة. خطوات التقليد، خطوات التطبيق بالتفصيل الممل هتكون كالآتي، مختصرة في 8 خطوات. أول حاجة ضبط الدوزان، يعني مساواة صوتك بصوت المؤدي اللي قدامك. كمثال، لو أنا هحفظ أنشودة قمر، المنشد اللي قدامي بيقول قمرون، لازم أقول من نفس الدرجة بتاعته قمرون، وبنفس الشدة، يعني مستوى الصوت، وبنفس المقام. ما ينفعش ان انا اقول قمرون، او ما ينفعش ان انا اقول نفس المقام بشدة مختلفة وبدوزان مختلف. مثال، هو بيقول قمرون من درجة الري مثلا يعني انا جا اقول قمرون، ما هي صح على نفس المقام ونفس اللحن، لكن مش على نفس الدرجة. لو انت عامل كده بمزاجك هحييك، لو دي الطبقة المناسبة ليك وانت قاصد تعمل كده هرفع لك القبعة. لكن لو عامل كده غصب عنك وان ودنك مش طايلة النغمة الصح، يبقى كده انت هنا غلط. يبقى اول خطوة في التقليد الصحيح، سواء لقارئ، سواء لمنشد، سواء لمطرب، سواء لمعلق صوتي، انك انت تقلد طبقته الصوتية. طب لو انت صوته اعلى منك هات مستعار. طب لو صوته اقل منك في الحده، يعني هو بيقول من القرار الغليظ قوي، هات من جوابه. ليه؟ علشان تمشي على نفس طبقته، علشان تحفظ منه مباشره. انا وانا بحفظ ابتهال عمران مثلا او للنقشبندي بيشعلقوني فوق قوي، لكن علشان احفظ مظبوط لازم امشي معاهم. بمشي ايه؟ مستعار، عشان احفظ النغمه. يبقى دي اول خطوه، امشي على نفس الدرجة ونفس اللحن ونفس الشدة، حتى لو طبقتك مش زي طبقته. حذاري من انك تستخدم صوتك الحقيقي في الطبقات العالية، خليك مستعار. ولو مش عارف تجيب مستعار هم في الجواب هات قرار، لكن تبقى على نفس الطبقة بتاعته. رقم 2، اسمع العمل كامل لأكتر من مرة. اسمع كتير كتير كتير، 20 30 40 50 60 مرة، ما تزهقش. عيش معاه، عيش مع العمل اللي انت عايز تقلده ده، يعني خليه حياتك. اقعد اسمع الهاند فري في ودنك رايح جاي، تسمع الاغنيه او تسمع الانشوده او تسمع التلاوه اللي انت عايز تقلدها. رقم 3، اكتب العمل بتاعك ده في ورقه. لو ابتهال اكتبه في ورقه كامل، الابيات بتاعته كامله في ورقه، علشان تقدر تحفظها من الورقه اللي انت كاتبها دي، وتكتب ملاحظاتك في الورقه اللي هنقول عليها دلوقتي. رقم 4، بعد ما كتبنا العمل في ورقة، حتى لو قرآن في ورقة برضو أو في صفحة من صفحات المصحف، هنبدأ نقطع الجمل النغمية. يعني إيه؟ يعني مثلا ابتهال زي فؤادي غدا من شدة الوجد في ظما. هتقلد إزاي؟ قطعه. أولا هتجيب نفس الدرجة، ثانيا تسمعه كتير، ثالثا تكتبه، رابعا تقطعه. ازاي بقى اقطعه؟ فؤادي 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 غدا من شدة الوجد في ظما، وجد في ظما. قطعته. بعد كده أبدأ أجمع بالراحة. فؤادي غدا من شدة الوجد
شدة الوجد، شدة الوجد في ظما. بعد كده اجيبها كلها على بعضها. فؤادي غدا من شدة الوجد في ظما. كده انا حفظت الكوبليه كامل. اتحفظ في وقت قد ايه؟ ان شاء الله يكون شهر ولا يهمك. لكن لو حفظت بالطريقه دي مش هتنسى اللحن ابدا، ولو انتوا بطانه عمركم ما هتغلطوا عن بعض، لانك انت بتقطع مظبوط. لكن علشان نكون صراحه ومتفقين مع بعض ان الاحترافيه في التقطيع اهم من اداء التقطيع. يعني مش اي حد هيعرف يقطع الجمل مظبوط، فانت لازم تقف عند جمله تتذكرها بودنك بسهوله. يعني لازم تقطع باحترافيه، والحته اللي تقطعها تحفظها لوحدها، تتنيك تكرر فيها 20 30 900 مره عادي. حفظتها انقل على اللي وراها، حفظت اللي وراها انقل على اللي وراها. حفظت مثلا انت قطعت الجمله الاولى اللي هي فؤادي غدا من شده الوجد في ظما، قطعتها على 4 مراحل. تبدا بعد كده توصل الجمله الاولى بالثانيه والثالثه بالرابعه، يبقى كده انت عندك جزئين 2 بس بدل 4. بعد كده توصل الاول بالثاني، كده بقت الجمله كامله اهي. يبقى بعد ما تقطع في المرحله الرابعه بتعمل ايه؟ 5 بتكرر كل جمله على حده تحفظها لوحدها. 6 ضم كل جمله باللي قبلها، كل جمله باللي قبلها. بعد كده تحفظ الجمله كلها كامله على بعضها في المرحله رقم 6. في المرحله رقم 7 بتظبط المقام كامل، والقفلات تتاكد ان القفلات بتاعه العمل اللي انت بتحفظه ده مظبوطه مش مايعه. يعني ما ينفعش تقول فؤادي غدا من شدة الوجد في ظما، غلط. لازم تتأكد ان القفلة مظبوط، وطبعا انت هتبقى عارف هي على مقام ايه، وتتقن المقام وتتمرن عليه فوكاليز كويس جدا قبل ما تقول العمل. بعد كده قسم العمل رقم 8، قسم العمل الى جمل نغمية كبيرة. يعني لو قرآن هتقسمه آيات، لو ابتهال هتقسمه أبيات، وتقسم كل مجموعة آيات بنفس المقام مع بعض. يعني انت لازم تكون برضو عندك القدرة على انك تعرف ده مقام ايه عشان تقلد مظبوط. فانت عارف ان هو قال بمقام البياتي من آية كذا لآية كذا. هتحفظ الاسبوع ده الجزء البياتي في التلاوة، الاسبوع اللي بعديه هتحفظ الجزء الرست في التلاوة، الاسبوع اللي بعديه هتحفظ الجزء النهواند في التلاوة. ده لو تلاوة. لو انت بتحفظ ابتهال هيبقى نفس الوضع. النهارده هحفظ البيت الاولاني، البيت الثاني. طب والله الابتهال كله على بعضه 3 مقامات، بيقول بياتي بعد كده بيروح للرست ويرجع بياتي تاني. يبقى تحفظ البياتي الاول لوحده والرست لوحده، وبعد كده البياتي الثاني لوحده، وبعد كده تضمهم كلهم على بعض. وطبعا الورقه والقلم معاك، بتكتب على كل جمله نغميه انت هتقطع من هنا لهنا ومن هنا لهنا، ودي بتتقال بمقامين. اتفقنا؟ طب ايه رأيكم ناخد مثال تطبيقي على التقليد لأنشودة طلع البدر علينا مثلا. هجيب الأنشودة من على اليوتيوب، طلع البدر علينا من فيلم الشيماء، هنشغل واسمع معاكم. دي مش هتتقلد طبعا. هسمع العمل كله اكتر من مرة كامل على بعضه، تمام؟ اسمعه كتير، وابدأ ان انا بقى ايه؟ عايز اقلد. اطبق اول خطوة اللي هي ايه؟ مساواة صوتك بصوت اللي بيأدي، طبقتك بطبقة اللي بيأدي، مقامك بمقام اللي بيأدي، كل حاجة. طلع علينا ما دعا لله داع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. غوث فينا جئت بالأمر المطاع، المبعوث فينا أمر المطاع، البدر نبيا. حلو. ابدا ان انا بقى اقطع
طلع البدر نبيا. وطبعا ده اللحن مختلف عن طلع البدر علينا اللي احنا بنقولها، بس اهو المثال اللي طلع في ايدي وخلاص. يبقى انا كده سمعت العمل كتير، بساوي صوتي بصوتها، مقامي بمقامها، حتى هي ست وانا راجل فهي بتقول من الجواب وانا بقول من القرار. هبدا ان انا اكتب العمل في ورقه، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع المذهب، وده بيتكرر كم مره، بعد كده الكوبليهات وبتتكرر كم مره، بعد كده اقطع الجمل النغميه. ازاي؟ انا سمعت منها الجمله بتقول ما حفظتش فهعيد تاني. طلع البدر نبيا ورسولا عربيا. مش هعرف ان انا احفظها كلها على بعضها كده، فهرجع اجيب طلع البدر علي، طلع البدر نبيا لوحدها. ها، طلع البدر نبيا بس، طلع البدر نبيا، طلع البدر نبيا، طلع البدر نبيا. طبعا مش هتيجي مظبوطه من اول مره، انا بتنيني اعيد لحد ما تنظبط. تعبت وزهقت، اقفل يا عم لحد كده وروح شوف شغلك، روح شوف مذاكرتك، ولما ترجع هتقول من نفس الحته تاني. طلع البدر نبيا. حفظتها كويس؟ اكمل. ورسولا عربيا، ورسولا عربيا، ورسولا عربيا. قطعتها بعد كده اوصلهم ببعض. طلع البدر نبيا ورسولا عربيا. وهكذا حتى وإن كانت تلاوة هعمل فيها نفس الوضع. قطع الجمل النغمية، ساوي بصوتك بصوت اللي بيأدي، كرر كتير، بعد كده اوصل كل جملة حفظتها بالجملة اللي بعدها. قد تأخذ منك الأنشودة الواحدة أو الابتهال الواحد أو التلاوة الواحدة حفظ شهرين 2. ده العادي. انتوا مفكرين ان احنا علشان نعمل حفلة نطلع نعمل بروجرام مثلا أو برنامج 8 أناشيد بنعملهم في شهر؟ لا طبعا. احنا بنقعد نتمرن 3-4 أيام في الأسبوع، بياخدوا مننا حوالي 2 أو 3 ترتيب وتنظيم، وبنطلع على المسرح مش جاهزين كمان. بعد كده في الحفلة اللي بعد كده بتبدأ ال8 دول يبقوا أقوياء جدا، بعد كده أقوياء جدا، بعد كده أقوياء جدا. في الحفلة اللي بعدها ناخد 4 من القدام دول ونضيف عليهم نتمرن 4 جداد تانيين، فبالتالي الرصيد النغمي عمال بيزيد. ودي باستفاضة كانت خطوات التقليد اللي حضراتكم عمالين تسألوني عنها كتير، ازاي نقلد حاجة معينة. اللي هيساعدكم كتير في حفظ الابتهالات والتلاوات برنامج ألحان السماء اللي أنا بقدمه على القناة عندي هنا، لأن هو متقطع بالفعل مقامات. هتلاقي كل مجموعة مقامات في حتة لوحدها، في جزء لوحده من التلاوة وأنا معقب عليه. فبالتالي البرنامج ده هيساعدك إنك تحفظ التلاوة بشكل متقطع وبشكل يناسبك، وكمان الابتهالات اللي أنا بنزلها هتعرف تحفظها من وراء البرنامج ده إن شاء الله. طيب بعد ما أنت قلدت الأغنية مظبوط، هل أنت هتلتزم بالتقليد بس؟ لأ، في خطوة 9 مهمة جدا، دي بقى ملهاش علاقة بخطوات التقليد لكنها المتممة والفاصلة في موضوع التقليد، وهي أنك تقلد في مرحلة البداية فقط، ثم بعد ذلك تخلع ثوب التقليد وتسمى محاكاة. يعني أنا دلوقتي قلت للشيماء طلع البدر نبيا، أنا مخنوق، دي طبقة قرار جدا عليا، أنا عايز أقولها بأسلوب أنا. هنا هيتحول التقليد لمحاكاة، انك انت بتقول العمل بنفس اللحن بنفس كل حاجة، لكن من طبقتك انت المناسبة وبأسلوبك انت المختلف. يعني انا مثلا عايز اقولها، هقول بعد ما حفظتها طبعا في التقليد هحاكي، هقول طلع البدر نبيا ورسولا عربيا، طلع البدر نبيا ورسولا عربيا. كده انا خدت الاغنيه بتاعت الشيماء بنفس المقام بنفس اللحن وقلتها باسلوبي انا بادائي انا من الطبقه المناسباني انا. وهنا يتحول التقليد لمحاكاه. هفضل اقلد لحد امتى؟ لحد ما تعمل لنفسك مدرسه، ودي عايزه حلقه خاصه بيها
علشان نعرف ازاي نعمل لنفسنا مدرسة. أرجو أنكم تكونوا استفدتم من الحلقة دي بشيء مفيد ليكم، وإن شاء الله هحط لكم لينك برنامج ألحان السماء أسفل الفيديو علشان حضرتك تبدأ تتابع البرنامج وتشوف إيه الحلقات اللي قدمناها وتحفظ تلاوات لو حابب، وتحفظ أناشيد من اللي احنا بنقدمها أو ابتهالات في البرنامج إن شاء الله. شكرا ليكم وسعيد بمتابعتكم ليا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك للقناة، وانتظرونا في فيديو جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.